طيب زبائننا الكرام، اليوم وصلتنا كونفرتر جدا مناسب بسعر 90,000 دينار. القياسات بس انتبه على القياس، الارتفاع 95 والعرض 50، الحوض ماله 45 لتر. تجي القواعد مال الموتور صب مو براغي على مود الصوت العالي. تجي الموتور ملفه نحاس. زر الايقاف والتشغيل 3 سرعات، موزع الهواء يمين يسار، الليف مالها سيلوزي، الوجه بلازما، نظام شلال. طبعا تلقى التايرات داخل الحوض مع ضمان سنة ويجيك هذا الوصل، المطالبة بالضمان. عنواننا بغداد العطيفيه مقابل المحكمة.